وسط البحر الابيض المتوسط، في وسط بحر الجزائر. اليوم تحويسه في بابور، حنهضروا على موضوع حساس، موضوع الحرقه، en compagnie d'une star chanteuse اللي تحبوها وتاني d'un chanteur اللي بزاف عزيز عليكم، نوال إيلول. مرحبا بك، merci d'être venue. Merci، j'espère عجباتك القعده. Bien sûr, bien sûr، انا يا حسراه، يا محلاها قاعده، يا محلاها. بصحتك. يسلمك، merci. Mister رابي. مساء الخير عليكم. المرة الثانية جينا الجزائر تي في. Oui oui, vraiment يعطيكم الصحة على الاستضافة الشابة هذه مع la chanteuse تاعنا ثاني الله يحفظها، ومع bien sûr deux invités de marque الله يبارك، ومعاك انتيا وهاد التحويصه en plein mer كيما. Exactement، مرحبا بكم. البحر كما يقول لك c'est votre allié، حبيبكم، لا parce que راكم حركتوه وعاودتوا وليتوا وماكلاكم الحوت، ما الموجه ما بلعتكم، يعني ما تخافوا منه. ما تخافش انا من البحر. علاش تخاف من البحر؟ انت ميت ميت، تموت في البر ولا في البحر كيف كيف. نوال ايلول، le thème تاع الحرقة واش تقولي عليه؟ شوفي، هي الحرقة يعني نقدروا même حتى الانسان يروح بالطياره، هو كاين بزاف ناس اللي راحوا بالطيارة ومن بعد ما عاودوش يرجعوا. تما هنايا كلمة الحرقة عندها علاقة بضمير، donc ضميرهم كيفاش هو ماشي ما راهوش في البحر. زعما كيقول لك كي نشوف البحر نحس بلي راح نروح نحرق وراح، parce que c'est pas le paradis. ال paradis صح هو في ذاتنا الداخل، هو في راسنا، هو في قلبنا، هو كيفاش احنا نعيشوا، كيفاش نشوفوا الدنيا هذه، كيفاش رانا متصورينها. Parce que ربي سبحانه خلق لنا كامل، احنا الناس خلق لنا كامل نفس النظر، ولكن الحاجة اللي مختلفة فينا هي النظره. كل واحد كيفاش يشوف الدنيا، كل واحد كيفاش يشوف الاخره، كل واحد كيفاش يشوف النعمة اللي عطاها له ربي. احنا بزاف في حياتنا نشتكيو دائما من الحاجة اللي ما عطاها ربي، ولكن لو كان نخمو غير شويه، نفكروا في النعمة اللي عطاها لنا ربي، ننساو كاع واش ما عطاناش وما نسحقوش. مثلا est-ce que نقدروا دوكا واحد يجي لك هكذا وتقدر تفرط في يدك ولا تفرط في رجلك ولا في عينك؟ Déjà هذه نعمه. كي نوضوا مع الصباح نوضوا نفتحوا عينينا، نقولوا الحمد لله اللي زدنا عشنا نهار اليوم. شوفي ربي هذيك النعمة اللي يعطيها لنا. فيك بزاف espoir نوال ايلول. L'espoir هذا اللي راهو فيك malheureusement ما راهوش فيهم، يعني هما فاقدين l'espoir. مروان، وش الشيء اللي خلاك تحرق؟ من صباح ربي ما عندكش باش تشرب قهوه، تشوف غير بعينيك، تشوف ولاد حومتك يجوا من الصيف للصيف. بصح علاش ما لقيت خدمة ولا؟ ما كاش خدمه. كيفاش صارت؟ كيفاش حرقت؟ حرقت عندي خمس خطرات حرقان. الاخر انا وصاحبي اللي حومه هذا يسكن جاري، طلعنا في conteneur، رفدونا حطونا في بابور، كنا بين 13، سكروا علينا، حطونا في الوسط منا وطاحنا واحد مريض لداخل. Asthmatique. Asthmatique الله يرحمه. الزنقة تاع باب الواد. تاع باب الواد الله يرحمه ويسع عليه. بقينا نطبطبو نطبطبو، كان مات هو déjà كي تخنق. بقينا نطولوا باش سمعونا حتى جاو فتحوا علينا وخرجونا داونا للحبس. 6 شهور حنا في الحبس والله طلقونا، procès 5 ملايين الواحد. تسمى انتم طحتوا في هذيك تاع جاي ساعة ودرت ساعه، يعني انتم رحتوا كنتوا تخيلوا في واحد الحاجة ومن بعد لقيتوا حاجة واحدة اخرى كاع، عشيتوا ميت معاكم وراحوا للحبس، ويعني c'est يصرى كلش في الدنيا هذه. C'est vrai, c'est vrai، يعني هي expérience. دوكا واحد ما يجيش يحكي لكم يقول لكم روحوا ندوكم ونركبوا في ال conteneur ولا ندوكم في فلوكا، c'est bon، راكم على بالكم واش كاين. دركا من هذا المشكل. بابور الشباب كيما هذا نروحوا فيه. ابي انترنيت على الحرقه. اختي ياسمين، انا tout simplement انا الغنية تاعي تقمص الشخصية تاع حراقه. انا وليت زعما c'est comme si انا حراقه. صح. وليت نخمم كيفاش يخمموا كذا، شوفي تحسب. غنيت على الحراقه و نعم. غنيت على الحراقه. تحسب من les deux côtés. انا pour moi هذا الحراقه هذا هو suicidé، هذا ما حمدش ربي. C'est suicide، صح. الانسان يهضر الحقيقه، هذا ما حمدش ربي سبحانه. وهذا الاخ اسمح لي، شحال مرة حرقوك؟ شحال مرة حرقت؟ انا عندي 6 وصاحبي 4. عندك 6 وهذا عنده 4، صح. ماكش تقول في بالك ربي سبحانه راه يقول لك يا عبدي راك جهلت وراني خليت لك وراني كيما نقولوا مهلتك، اعطيتك des chances، ولي للطريق يا عبدي خير من اللي تموت موته شينه. ماكش تجيك في راسك هكذا؟ انا على بالي. ها؟ انا بالي ربي يحبني. مليار. اي فنانة وانا راني فنان. Madame، est-ce que احنا نخلصوا مليار؟ ابدا ابدا. والله العظيم ما نخلصوا مليار الاخ، احنا نخلصوا حاجه، ça dépend الانسان تكون عنده قناعه. Exactement. تكون عنده قناعه. شوف الانسان، شوف الفنان، c'est vrai، شوف كل حاجة في الدنيا هذه لازم نسعاو parce que لازم ناكلوا، لازم نشربوا، لازم نلبسوا، هذه c'est clair. يعني حتى الانسان هذاك الكومي، حتى الطبيب، حتى هذاك اللي عنده حانوت، هو ثاني كون يسعى باش يدخل دراهم، c'est clair، باش نعيشوا لازم. sinon لو كان شوف كل حاجة نكثروا فيها الدنيا تدينا. حتى الانسان اللي يتصوف، حتى لو كان تقعد، يا اخي ربي سبحانه عطانا القران الكريم، لو كان تقراه، تبقى غير تقرا فيه نهار complet، حتى ربي سبحانه ما يرضاش علينا parce que راك تهلك روحك. بيدير l'affaire الدنيا. انت بصح زعما ما نديرش l'affaire. معليش، عندنا برك فاصل موسيقي مع الكليب تاع ابي، ثم نعود بعد الفاصل. On revient juste après ça. Restez branchés sur DRC. نوال، بعد الكليب سنعود. واش راه يستنى فيك نوال؟ واش راه يستنى فيك؟ بيبي معليش. ما عندك. هاني مريح، هاني مريح. هضره معايا، حكم بلاصتي. صح، معليش نقول لك حاجه. S'il vous plaît. نقول لك حاجه، معليش، مانيش نهضر معاك. والله ماني ما تهدرش معاه. عيطينا له البارح. نربروني وحنا tournage. عيطينا له البارح. نعم. عندنا يومين حسبنا كاع الحساب اختي العزيزه. واش من حساب؟ انا ال moto خليت فيها 5 ملايين. واش جاب ال moto؟ ما فهمتش. واش جاب ال moto؟ صباحك تحكي عليها. Abrégé، فاهم روحك يا خو باش نعرفوا برك، هذا ما كانش. طاحت لنا occasion، لازم تطيح لنا. وشنو شنو؟ مروان، اخ مروان، اخ مروان. شوف خويا العزيز. يا مروان، فهمني وشك حاجه. دنا يا خو. ما تهضرش معاه. الكادرير دنا نهضروا معاه. شوف خو. يا خويا ما تعينيش. حبس حبس. تسمع ديري تعاونينا. انت يا خو راك قاعد على الريح. انا نهضر معاك انت، تسمع ديالي اللي تعاونينا. حبس. قلت لنا Démarrer خو. عاونينا، تجي معنا. ما كاش البحريه، ما كاش، ما تخافش معنا، هذا artiste، والله ما يحبسونا يا خو، ما تحبسناش، والله ما يحبسك يا خو. علاش démarrer ولا لا؟ لا انا شو شاك تشوفينا؟ تكرهونا كاع، لا تكرهوا كاع الحراقه، تكرهونا كاع، تكرهونا العالم كاع. مانيش نهضر معاك انت، مانيش نهضر معاك. نوض البابور خو، نوض ولا ما تدور؟ Démarrer، démarrer s'il vous plaît، ما تخافهمش. نوض ولا ما تدورش؟ يغلق لي الصوص نديك. تديني صح. صح، نديرو حاجه. معليش، ريح شو حميده، حميده ريح، قال لك ريح شو. نوض البابور. نوض البابور. ينوض البابور. صح. نوض، ما تهضرش معايا، نوض البابور. وحنايا. نوض البابور. هضري معاه. ما تهضرش ايه معايا. راكم حابين تروحوا؟ بالعقل. وين حابين تروحوا؟ حبيت تروح اسبانيا. اسبانيا، خلي على اسبانيا. خلي خويا. روح على اسبانيا، صح كاينه حاجه، كاين واحد مفيدة. بالك تسلاح بالك. خلي على اسبانيا. ما نغلقش l'essence، ما نغلقش l'essence، ما نغلقش l'essence. خلي على اسبانيا. Démarre يا خويا. الله يهديك، الله يهديك. Démarre، معليش، démarrer. Démarrer. Démarrer تندم. يا خاوتي، علاش راكم ديروا هكذا؟ كيفاش؟ بصح؟ علاش نديروا هكذا؟ بصح دوك نروحوا ناكلوا. Occasion ما نزيدوش نلقاوها، كي مريضه بابور كيما هذا نعاود نولي. صح، عندكم الحق. Démarrer خو. تجي معنا، نشوفوك la marée، خلونا نجوزو، ما كاش la marée. صح بعيدة، احنا ما نعرفوش الطريق، احنا ما نعرفوش الطريق. دابا كان ولا لا هكذا؟ بصح احنا ما نعرفوش الطريق، على بالك. هو يا عنده GPS، عنده la boussole، عنده كلش، بابور كيما هذا. صح، نديرو حاجه، حطونا شوية هكا وروح. عرفتها. اسمع، الحكاية هذيك نعرفها انا. باش يعيط la police. نعرف هذيك الحكايه. ربي ما نعيط la police، وراس يما ما نعيط la police. كذاب كيما انت. علاش نديروا هكا؟ تسمع. بالك تولي. هذه تاع خير، الله يهديكم. خو بابورك، هادو ما عندهم حتى S'il vous هضره. plaît. بابورك قلع خو. شوفير، عندك bouée هنايا؟ انا نروح، اقسم بالله غير نتشبك. وين تروح؟ يتشبك، الله يسهل عليك. Normalement عندكم bouée الله هنا. يسهل عليك. اعطيني bouée. الله يسهل، دي معاك اللي يحب يروح معاك ديه معاك. دير لي ال chantage انا كاع حبيبي، بصح نقول لك حاجه. انت حقار انت. أنا ماشي تكره حقار. الحراقه. عقل بيها. كرهونا. بصح كان خلينا برك نكملوا l'émission تجي تاعنا. معنا. Bien sûr نجي معاك. Mission تاعي، la mission تاعي، خليني نكملها، mission تخلص. لا لا لا، دوكا نكملوا l'émission، من بعد نديروا la mission. لازم نديروا mise ونديروا l'émission. انت نكملوا. عندي mission، لا انت عندك mission. كي تجيبي اغنيه، كي تجي معنا جيبي اغنية في الطريق. كي تعمل جاكم خسرت 5 ملايين. انا نعطيك 5 انا ملايين. جاكم كاع انتوما، انا خسرت. انا نعطيك 5 ملايين، كي نعاودوا نرجعوا نعطيك 5 ملايين. قال لك خسر 5 ملايين. خسر 5 ملايين. سيدي ما كاش مشكل. خساره. ما كاش مشكل. انا نخدم عندي. ندير خساره، لو كان نديروا واش راح نديروا درك، هذه الخسارة الكبيره، بصح خسارة تاع 5 ملايين ما عطوش 5 ملايين انا وياك. خلاص مالا. chambre لتحت. شوف، ديروا حاجة شابه خو. انا كنت نكذب، انا كنت نكذب، ما عنديش بابور، mais كاينه حاجة اخو اللي ن garanti ها لك. لا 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 لا، ما والله ولا ما نحن نهضر معاه، ولا ما نحن نهضر معاه، والله ما صح في يدك هذا briquet كذا منا صح. والله العظيم نهضروا. يدو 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 يدو، نحيلو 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 نحيلو. واش هذوما؟ ويا حميده بعد، شوف يا حميده. انتوما عندك. خليه يروح، خليه يروح، خليه، voilà، هاي روح تبع صاحبك انت ثاني. تبع. تبع صاحبك. ارمو ارمو ارمو. شنو جبدوا معاهم؟ وراح سيبو. خليك منه تشوف. اه بعدا. يا حميده او يقول طرطق. عضيه اختي عضيه، مانيش قادر. نوال سكتي سكتي سكتي، بصح النهار اللي نطي وليتي تضربي وتعضي. ابا بابا بابا، يا نوال يا نوال، هذه الكاميرا المخفية، تحويسة في بابور. اليوم la victime تاع تحويسة في بابور caméra cachée c'est نوال ايلون. واش تقولي في les fans؟ نقول لكم رمضان كريم، وكل عام يتعاد علينا بالصحة والهنا إن شاء الله، والصحة والإيمان.